حنيفة يلا جيناكي، ريحي حالك يا رب. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك؟ اهلا وسهلا، والله الحمد لله. مثل لونك. مثل؟ ايه مثل لونك. مثل لوني؟ ايه الحمد لله. الحمد لله. شلونك؟ طمنيني عن صحتك. ايه سلامتك. سلامتي. ايه يعني سمعت انه عمرك بال50؟ ايه ما بعرف، انا ما اقول دوم ما بعرف. والله ما بعرف يا اخوي. يا سيدي الله يطول عمرك. امين. عمرك حسب ما فهمت فوق 80. لك. ايه احكي لي شوي عن هيك من زمان بصباكي، كيف كانت الضيعة؟ بالضيعة إيه كلهم ميتين. ميتين يعني. شلون كان الضيعة أولي؟ إيه أولي كويسين، في مي كفرجاني، في شجر، في كل شيء، رمانة، جوز، بساوي بستان، بندورة، قرع، فليفلة، بيدنجان أسود، مي كتير. كله مشعلة هون. إيه مشعلة هون، هلا ما في مي، كله يابسانين من زمان، ما في مي يابسانين. ثلاث مرة أول وقتي في دكتور خضرة بياخد على الحلب. نعم. بالليل ها ثلاث خاطرة هالضيعة كله من تحت على الأرض كله بندورة. بياخد على حلب. إيه بياخد على الحلب. ايوه ثلاث مرات يعني. إيه بالليل. بالليل. أيوة. ثلاث مرات عم بياخدوا الحلب. شوفير ها شوفير. إيه في مي كتير. كان في خير كتير. ايه كتير خير بير كتير يا ابني. قطعت مي كفر جنة، جاء طلع اخذ مي. ما ضل مي. كفر جنة. ايه كفر جنة. ايوه ما بقى في هون مي. ايوه ما في ما في. بس انا بعرف انه هون كان في رمان كثير. ايه كثير صار يابسانين ما في مي. قال كان هون الرمان يعني اشهر من باسوطة. لكن على مشمش، على تفاح، على جوز، كل شيء فيه. وش كنت تشتغلي انت ذاك الوقت؟ وشغل رخيص يا ابني، بلاش بتعطوا له مشمش بلاش. ايه انت شو كنت تشتغلي بذاك الوقت؟ نحن بشتري. تشتغلي ايش تشتغلي؟ نحن إيه؟ بنروح على الحصاد. حصاد؟ الحصاد لكن شغل، نحن نساوي بستان، إيه. نساوي بندورة، بيدجان أسود، فليفلة، أولي مي بروح عند الأهل القردبة، مي كفرجاني. أيوة. نحن بسوو أول ما ندز لا سويته تاريخ المي بروح عند القردبة، مي كله هالدشت كله بستان والقطن والذرة صفرة. ما شاء الله على المي. على المي لكن. طيب هالبيت؟ ها هالبيت؟ ايه هالبيت نحن من زمان سوينا يا اخوي. على زمانك انت اللي قبل؟ لا نحن سوينا. انت سويتي؟ جبت المي بالنهر بالجحش، نحن عمرنا. بس بواحد الاول شمنته ما في، هذا ثلاث غوات، ثلاث غوات، مو مثل قرميد. يعني وقت الشتاء السخنة، وقت لاوي برودي. مثل الصيف برودي. إيه لكن برودي. اول مشعلة ديعة مو باينة، كله شجر، كله رمان، على الجوز، على كل شيء، على مشمش، كل شيء كل شيء كل شيء كل شيء. حدا قال لي انه إيه؟ انت بتتذكري الانجليز هون. ايه اجى لهون. احكي لي. بيته عمرته شو اسمه من كفرجاني، من هون من تحت، من هونيك في طاحون لعنده. طاحون على المي؟ ايه طاحون على المي. أيوة. نحن بياخذ حنطه بسوي طحين، بجيب الخبز، خبز الرقاق بساج. نعم. سوي. اول جاء انجليز على الحارس مشان على قطار، واللي بعد بحطوا القنبله بخربوا. بخربوا القطار. ايوه بخربوا سكة القطار. ايوه. ايوه بعدين كم سنه صار هون انجليز راح اجى فرنسا. نعم. اجى فرنسا، نحن بعتي فرشه، بعتي مخده، بعتي كل شيء. بنام اول بطانيات ما في، نحن بالحيف بياخذ عند التونيل عند الحارس، وخبز بالصبح بالظهر بالليل نحن بياخذوا بياكلوا. بياخذوا منكم؟ ايه نحن بديعة كله بالدور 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 بياخذوا عند التونيل. هذا إيه فرنسا كله راسه قلبك هيك، وهون كله فشاك، كله سلاح، كله شيء. بسوي حارس عند التونيل، واللي بعدين بحطوا القنبله بخرب محل القطار، عم بخربوا. اي والله محل القطار. إيه؟ تتذكري النفق انت؟ ها؟ النفق لما تعمر ما بتتذكريه؟ ايوه نحن سوينا النفق. النفق بتعرفي النفق؟ ايه النفق اللي فيه القطار. ايه فيه، لكن بروح على الكفرجاني، بروح على كباز ميدون، ميدان اكبس، بروح من رجو. ايه نحن ايش خد بيركين بروح اركب وبروح على حلب ب10 ورقات، له ب10 ورقات. وفي ناس ما باخذ، لا انا عجوز ما بتاخده، ما بياخذوا منه. لكن الحياة أولي أحلى ولا هلا؟ لا هذا أولي كويسة، في شرف، في ناموس، في كل شيء، خير وبركة. هلا قش في الخبز على الكيس، بشتري بندورة غالية، فليفلي غالي، بيدجان غالي، كله غالي. أولي رخيص، نحن بزرعه، نحن بزرع بطيخ، بزرع جبش، لكن إيه هلا كله بالمصاري في بشتري، ما في ما بتاكل. ايش في عندك اولاد؟ ولد غير جعفر ما في. بس في واحد مات، ضرب سيارة مات. الله يرحمه. الله يرحمه، اسمه حكمت. الله يرحمه. ايوه. يعني عندك جعفر وحكمت بس. ايوه بس في بنات جوزته راح، ام عماد راح، بنت زينب راح، أزليفة راح جوزته، انا وبنتي فاطمة هون. انت وبنتك فاطمة. جعفر باكل بشرب من هون، بروح بنام بيته. يا عيب، ليش نحن بنسوي كلهم نايمين من هون؟ ما بصير، ما بصير يا اخوي. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا فيك. هذا شو هاي؟ هذا اشتا نحن بنسوي خبز. ايوه، هون بتسوي خبز؟ ايه اولي في طحين، في شيء، نحن بنسوي صاج كله خبز هيك. سوي سارميسوك. إيه. سوي سارميسوك، سوي كل شيء. سمبوسك. شيش برك. ايه شيش برك، يرحم ابوك امك. تعيشي. واول شيء نحن بنسوي سكن هي بتحبي القطط انت؟ ها؟ بتحبي القطط؟ ليه بحبه، ليش لا ما بحبه؟ لانه عندك قطة. في. إيه. يلا الله يعطيك العافية يا حجي. الله يعافيك. شكرا لك. مرة يعطيك العافية. الله يعافيك. أنا كثير ما بعرف بالعربي، ها؟ بخلص حاله شوي من هون، شوي من هون، شوي من تركي وشوي من الكردي والعربي. الله يعطيك العافية. هلا أنا وين بروح بخلص حاله. تمام. هذيك يوم اجى نحن بناخذ قسيمة من عفرين. ايه. أنا رح لعنده، أنا قلت له أنت من وين؟ قال لي من عزاز. أنا قلت لي تعرف بالتركي؟ قال إيه. مو سجو، مو يعني مو غريب لعندكم، أنت بتعلمي سجو كله تركمانية. قول إيه. أنا حكيته سوي مزح، بعدين أنا طلع برا. هذيك يوم كمان أنا رح لهونيك في أوت أوت. أنا وين بروح أسوي مزح والله العظيم يا أخوي. أنا هيك بالتركي تركي، بالعرب عرب، وكردي وكردي. وين بروح أنا بخلص إن شاء الله، إن شاء الله خلي في مصاري جيبي أنا.